السلام عليكم. شرفتنا اليوم. صار دوام؟ اي. وين تشتغلون؟ تقاعد؟ هيئة النزاهة. نزاهة. شلون شغلكم؟ ممتاز الحمد لله. شلون شغل على؟ زين الحمد لله. زين؟ يلا يلا. قولي له مستشار قولي له قولي له يلا يلا اسمعي. ان شاء الله. أنا بالجامعة التكنولوجية. اهلا وسهلا. الله يسعدك. بالادارة ولا بالتعليم؟ لا، بالتعليم، يعني بالمراكز، بالأقسام. ان شاء الله. موفقين. شكرا شكرا. يا لسه ما عندك مدرسه مو؟ اي ما عندي. اونلاين عندك؟ اي. شو يدرس؟ شو عندك اخوان؟ نقرا به. واحد. يعني زين مدلله انت. اي. اخذ واخذ. بعد تجي كبيرة ولا صغيرة؟ صغيرة. يلا موفقة، ايش محتاجه؟ ما محتاجة. اكيد؟ أي. يلا حبيبتي. والله والنعم منكم، الله يحفظكم. وين اهلك؟ أنا والنعم. نعم من أصل العراق كلنا. والنعم، وين داومين؟ وزارة الصناعة والوظيفة. وين بالصناعة؟ والله محتاجة خدمة. خدمتك قولي. لا لا. قولي. محتاجة قرض. ليش تبكين؟ مو ما أبكي، لا بس محتاجة قرض. بسيطة تدللين. قلت قولي يا الله. بدون حلقة. قولي يا الله، يلا. منا صورة. يلا تليفون. ممنونين يلا. ممنونين ممنونين ممنونين.